السلام عليكم، كيف حالكم شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم فيديو جديد وفيديو حماسي جدا. كما ترون بهذا يعني اني العب Asphalt Nitro، وانا اصلا فتحت الفيديو اول ما بدأت اللعبة، فخلينا نبدأ. انا الحين اتدمرت، خلينا نفضل ماشيين. الحين ان شاء الله لن ايأس، انا لا ايأس، لا يأس مع الحياة ولا حياة مع اليأس. لسه ان شاء الله اخيرا قربت اجيبه، قربت ان شاء الله راح اجيبك، ان شاء الله راح اجيبك. يلا ان شاء الله، بسم الله بسم الله. يلا الحين وريني شطارتك يا ولد، انت ما تعرفني اصلا، انا الفنان يا ولد، انا الفنان، انا الفنان. وقبل يا اصدقائي يعني لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من هذه الفيديوهات الممتعة والمسلية. خلاص، ولو عجبك الفيديو حط like وحط كمان comment جميل مثلك. يلا خلينا مركزين باللعبة. يلا ان شاء الله راح اكسب، ان شاء الله راح يا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، موتته بآخر ثانية، الحمد لله موتته بآخر ثانية. يلا بالله بالله، يلا بسم الله بسم الله بسم الله، استغفر الله، يا رب ما يسبقني، يا رب يا رب الحقه، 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 يا رب الحقه. بسم الله، لن أيأس. خسرنا، يعني مو خسرنا، حنا الثالث، راح نلعب مباراة ثانية خلاص، يعني راح نلعب جيم ثاني ويكفي خلاص. يلا يلا خلينا بسرعة سرعة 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 بسرعة. يلا خلينا نضغط على هذا، ايش بس كذا. يلا التالي، ابدأ السباق. الحين راح نبدأ السباق. السباق راح يكون صعب. يلا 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 يلا، واحد، انطلاق. خلاص بدأنا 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 بدأنا. يلا بالله بالله بالله، يلا يلا، خليك كفو يا ولد، خليك كفو. استغفر الله يا رب، يا الله، استغفر ربك يا ولدي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، يا رب يا رب، بسرعة بسرعة، لبسه كفو الدم كفو. الحين راح اموتك يا حبيبي. يلا شوف الزحليقة هذه، عين راح تشوفوها الحين، الزحليقة الصعبة. تزحلق تزحلق تزحلق، فعلا تزحلق يا أصدقاء. الحين اتدمرت. بسم الله، يا رب راح أجيبك، راح أجيبك مهما حصل. لا خلاص خسرت يا أصدقاء، أنا وقفت نفسي عشان أعيد الدور، راح نعيد الدور مرة ثانية وهذا يكفي خلاص. الحين صرت مستبعد مستبعد. ان شاء الله الفيديو يعني اللعبة المرة اللي الجيم هذا المرة اللي راح نلعبه الحين راح افوز فيه ان شاء الله، راح افوز راح افوز راح افوز ان شاء الله. بسم الله بسم الله، يلا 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 يلا، انطلق انطلاق. عن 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 ادعس عن. الحين راح افوز عليكم يا شوية قراميط، انت شوية نملات. اركض عن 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 كفو. يلا يلا لبسه، الحمد لله. عن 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 كفو. بس دمار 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 القم. بس اهم شيء ان الاحمر يلقم، القم يا احمر. اح اح اح. القم مرة ثانية، القم مرة ثانية يا أحمر، القم. يلا يلا راح أوريكم. الاحتراف قد أتى، الاحتراف الحين راح يجي. خليكم بس تتفرجوا، الاحتراف راح يجي الحين. يلا راح تشوفوا الاحتراف الحين عشان أكسب هذا. بسم الله، يلا يلا بالله، يا رب ما يزبدني يا رب. بسم الله بسم الله. بسم الله، يا رب ما يزبدني، يا رب ما يزبدني. يلا فرصتي فرصتي فرصتي، استغلتها الحمد لله الحمد لله، ماني خسران ماني خسران يا رب، بس أهم شيء ما يزبدني. بسم الله. يا الكلب يا الكلب، عداني عداني، استغفر الله، عداني. كيف هذا؟ عداني زي ما أنا عديته. يلا خلاص، يلا الفيديو قفل، وقبل ما أقفل الفيديو لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. والله صديقي مع السلامة.